السلام عليكم، مرحبا بجميع المتتبعين والمتتبعات ديال قناة عبد المغيث. يتجدد اللقاء بكم في حلقة أخرى وفيديو آخر، وأكيد دائما مع وصفات طبيعية مجربة 1000%. الوصفة ديالنا ديال اليوم وصفة للربو والضيق والضيق التنفس والحساسية والبرد، خاصة بالنسبة للناس اللي تيكون عندهم مشكل ديال الحساسية مع هذه الفترة. هاد الوصفة أنا متأكدة أنها غادي تنفعكم بزاف، لأنها أنتيبيوتيك طبيعي مقوية للمناعة بدرهم واحد، غادي تخلصي طول فترة البرد والشتاء من هذه المشاكل. كذلك كتنفعنا بالنسبة للجيوب الأنفية، كتنفعنا الآلام الحنجرة، كتنفع بالنسبة للحلاقم، ونافعة جدا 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 بالنسبة للناس اللي تيعانيو من مشكل ديال الكحة وعندهم الضيقة أو عندهم الربو. تتنظف لينا الرئة ديالنا، خاصة عند الناس المدخنين، وكتنفع بكثرة حتى بالنسبة للناس اللي تيعانيو من مشكل ديال هذيك التحريجة اللي كتكون في الحلق أو لا الالتهابات ديال الحلق. خذوا معي ورقة على بركة الله، ونتمنى لكم فرجة ممتعة. ما تنسوناش من لايك تاعتكم ومن ابوني، حنايا بغينا اختي ابوني وطاج مع الناس اللي عزازين عليكم، انكم غادي تنقدوهم، خاصه بالنسبه للناس اللي وليدات صغار. يلا قبل القلم ونبداو. نبغي نقول لكم انه يوم ابتداء من يوم الاثنين غدا اللايف في نفس الوقت اللي كنا كنديروه مسبقا مع 10 مساء للاجابه على تساؤلات ديالكم مباشره. بالنسبه للناس اللي تيعانيو من هذه المشاكل اللي قلنا، يحاولوا اول شيء انهم في هذه الفتره ديال البرد ما يلبسوش لي كول مونطي، لان الوقت اللي كتلبسي الكول مونطي وكيسخن الحال وتيضربك البرد، اولا كتكوني في شي بلاصه او الشرجم وكيضربك تيدوز واخا غير شويه البرد كتمرضي. هذه من جهه اخرى حاولوا ما امكن انكم تاخذوا اشياء اللي مقويه للمناعه. ملي كنتكلم على اشياء اللي مقويه للمناعه، عندنا الزعتر، عندنا حب الرشاد، عندنا الحلبه، وما تقوليش يا حق الريحه لانها كتقضي حتى على الخلايا السرطانيه. عندنا كذلك حاجه اللي هي مهمه، هي الثوم او الثومه، حاولوا انكم تدخلوها في الاكل ديالكم. عندنا الكرافس، حاولوا انكم تطيبوا بهم بكميه كبيره لانها جد مفيده. وما نساوش حتى زيت الزيتون. حاولوا ما امكن الا كنتو وليداتكم تيمرضوا دائما، انكم الوقت اللي تكونوا غاديين بهم اولا مخرجينهم مع الصباح، غطيو ليهم الراس، غطيو ليهم رجيلاتهم بتقيشرات، وما تنساوش كذلك حتى اليدين ديالهم ديروا لهم فيهم واحد اللي كتعرف ديال اليد اللي عندنا هنايا خاويه، منها منين كيدخل المرض ومنها منين كيدخل كيف ما تنقولوا هاد المشكل ديال البرد. شيء ياثر على الجهاز التنفسي، وحتى بالنسبه للقدمين ملي كتكوني غاديه بولدك اولا بنتك وفي الكروسه ورجليه عاطين البرد، كيبدا كيدخل عندنا البرد تماكين، وتيبدا عندنا مشكل ديال التعشاش ديال البرد، خاصه البرد القديم. هنايا لهاد الوصفه ساهلين المقادير. غادي ناخذ حامضه وحده، على شرط انها تكون فيها الماء، تكون اللون ديالها اخضر، تكون الجلفه ديالها رقيقه. يعني هادو من بين اهم الشروط، تكون الجلفه رقيقه، يكون فيها الماء، وتكون كذلك دايره هذا الجلفه رقيقه، وتكون خضراء، ويكون فيها الماء. غادي تاخدي واحد الشتاء نحكوها مزيان من برا باش كنحيدوا منها داك الشيء ديال الكحل وحتى هذيك الادويه اللي كتكون فيها. غادا تحطيها هكاكين في واحد الكسكاس، من بعد غادي تضيفي عليها كركوبه ديال الثومه اللي تتكون حمراء، يعني كتكون اللون ديالها احمر، ماشي هذيك البيضه كتكون بلديه، وكيكونوا دروسه كبارين يعني كاملين في النمو ديالهم. هذا شيء مهم. ومن بعد كنفوروا هاد المكونات جيدا، يعني كطلع فيهم الفوره من بعد ما كنكونوا غطينا ديك الكسيكيس ديالنا. ومن بعد كنشدو هاد الخليط تنخليوه حتى تيدفى شويه، يعني حتى كيرجع عليه
من بعد ما كيتفور حتى كيرجع عليه تيطلق في بعضياته، كنرجع عليه هذاك الصهد باش ملي نبغيو نخدمو به يجينا ساهل. غادي تشدي هاد المكونات، غادي تبداي تقشريهم وتطحنيهم. كناخذوا الميكسور كنطحنوهم مع اضافه زيت الزيتون والعسل الحر، نص كاس ديال العسل الحر مع زيت الزيتون. شي الاخر غتكمليه زيت العود. غادي تخلطي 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 حتى غتعطيك بحال الشكل ديال واحد الكريم. بالنسبه لهذيك الكريم غادي تاخدي واحد القرعه ديال الزاج، غادي ديري فيها هاد الخليط اللي عندنا، ومن بعد كنوليو كل صباح ملي كنكونوا مثلا فايقين وفين هذيك التشهريجه اولا فينا هذيك الكحه، هذه بالنسبه للناس المدخنين غادي تاخذوا واحد نصف ملعقه صغيره فقط مع الصباح. بالنسبه للوليدات الصغار غادي تاخذوا اولا حتى الليل تيدخلوا الفريش ديالهم تيتعشاو كيكونوا غاسلين سنيناتهم كلشي الامور مزيانه، تاخدي واحد 4 معالق فقط كتعطيها للوليد اولا للبنيته، غنيه بالفيتامين سي، مقويه للمناعه، وفي نفس الوقت معالجه لمجموعه ديال الامراض اللي من بينها كما قلت لكم هاد القضيه ديال الحلاقم اولا ديال اللوزتين وديال الكحبه اللي كنوليو كناخذوا سيروات باشكال انواع والوان بدون نتيجه وبدون فائده. وما تنساوش كذلك انكم وليداتكم مع الصباح دفيوهم، خاصه اللي تيمشيو على رجيلاتهم، لانه تيكون واحد القص وكيكون واحد البرد كيدخل ليهم سميمو كيف تنقولوا حنايا بالعاميه المغربيه بين العظيمات ديالهم. اما بالنسبه للوليدات اللي كيمشيو في الترونسبور حاولوا انكم ما تغلفوهمش بزاف، وحاولوا انكم تخليو الشرجم محلول شويه في الترونسبور باش يدور الهواء باش ما يكونوش الوليدات سخانين وملي ينزلوا يضربهم البرد. يعني تيكون الهواء دايران هكا دائما ملي تيكون معايا هكا في الطوموبيل تنحل الشرجم باش ما تسخنش الطوموبيل وينزلوا سخانين ويضربهم البرد. حاولوا ما امكن انكم تاخذوا واحد 4 قبطه ديال الشيح وديروها بخروا بها خلال هذه الفتره، لانها فتره ديال الامراض، فتره ديال الكحه، فتره اللي كيف ما تنقولوا كدوز صعيبه عند بزاف ديال الامهات خاصه اللي وليداتهم صغار، تيكون فيها انتشار ديال الفيروسات، كيكون فيها مشكل ديال الامراض مختلفه نتيجه الرطوبه اللي تتكون نازله، وتيكون فيها كذلك حتى مشكل بخصوص الناس اللي تيكونوا اصلا عندهم الحساسيه سواء ديال الغبار او كذلك ديال البرد، او كذلك حتى بالنسبه الحساسيه اللي كتكون ديال الورد او ديال النباتات. وصلنا النهايه ديال الحلقه ديالنا، ما بقى لي الا نودعكم على امل اللقاء بكم في حلقات اخرى، فيديوهات اخرى. شكر خاص على المتابعه والى اللقاء وصباحكم مبروك، وانتظرونا في اللايف ان شاء الله باذن الله اللي غادي يكون مع 10 ديال الليل يوميا على قناتنا وقناتكم قناه حلويات عبد المغيث للاجابه على الاسئله ديالكم.